سلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة. كي راكم تشوفوا البنات، اليوم بديت لكم روتين جديد. هنا بديتها مع الصباح كيما راكم تشوفوا. هنايا هذو الصوالح انا اللي روحت للبلاد وشريتهم، parce que روحت انا راجلي، ما قالت لي روحي شري لي من la foire. زعما كانت باغية تروح لدارها وما كانت تشري واحد الصوالح شافتهم في la foire. هي قالت لي زعما مادامني انا هنايا نشدك زعما ولدك الصغير ونشد لك ميرال وروحي شري لي وروحي. هيا قلت للراجل، قلت له هيا نروحو حنا نشرو لها من la foire ومن تما نفوتو للبلاد نشوفو كاش صوالح خاصين نشروهم للدار ونجو جايين للدار. هذه هي. هيا كي روحت لقيت الدواره تاع الخروف عجبتني، زعما دير 35، اليوم لقيتها 35,000. هيا قلت لها هيا نشرو شوية دواره نديروها للغدا، خاطش تلفت لي شندير اليوم، واصلا كيما راهي عندي على بالي بلي تبغي الدواره. هيا وفاني اختي كي شافتني درت البرزقان وكاع وما بعثتلهاش، هيا شغل تشهاته. هيا قالت لما قالت لها بلي علاه ما بعثتيليش ومنها شغل زعفت. هيا وانا في الحق صايبتها كي نبعث لها ميرال تدوش لها منا، خاطر تشد لي ولدي كي نكون خارجه. هيا قلت لها ما خليش في قلبها. هيا فاني شريت شوية تمر وشريت لها الزبدة وشريت السميد كان عندي في الحق. هيا فاني خدمت لها شوية بالرزقان وبعثوا لها مع ما parce que ما تالي مع العشية راحت. وهنايا الروتين تاعي قلت لكم بديته، خليت غسلت الدواره درتها تغلي طيب. وهنا جيت لل chambre سما كنت مخليه كلش، وما قلت لها ياك قعدي شدي لي ولدي حتى لي نجي نرفد كلش. هيا سما نقيت غادي الكوزينة وكاع وخليت الدواره طيب، وجيت لهنايا لل chambre اللي كنت راقده فيها انا وما ولادي. هيا راني نرفد هنا في ذا الفراش كيما كنتو تشوفوا، داك نرفده كامل ونديه لل chambre غادي. المهم لا علينا البنات، اليوم البنات بغيت نحكي لكم واحد الحكاية. كاينه واحد البنت normalement تسمح فينا دروك، parce que هي من المتتبعات تاعنا، متتبعه وفيه تاني. هي شغل تواصلت معايا الفيسبوك، هضرت معايا قالت لي بلي يا امي راه حنبوك، قالت لي راني مقهوره راني ميته راني مديقوتيه. قلت لها علاه شكاين مالكي خير ان شاء الله، احكي لي شكاين. قالت لي بلي عندي حماتي كيما نقولوا حنا اخت الزوج، حنا نقولوا في الغرب حماتي. هيا كان اللي يقول طفلتي كان اللي يقول المهم. هيا قالت لي راهي جايبتها يوم ورايا وما على باليش انا، وقالت لي كون تصيب زعما طلقني من راجلي. هيا قلت لها حوجه ربي يهديها. هيا قالت لي الا بغيتي ربي يحكي لنا في هذا الامور تاع الحماتات وتاع العجوز اللي ما تجيش فيني مع الكنه وتجي مع بناتها منا. هيا قلت لها خلاص ما كان حتى مشكل. هي في الحق حكات لي كامل قصتها وحكايتها، بصح شايله انا ما غاديش نحكيها لكم. سما انا كي قلت لها نحكي، قلت لها غادي نحكي زعما على طريق العام كيما نقولوا حنا، نحكي على الحماتات نحكي على العجوز نحكي، ويا ونخلي البنات اللي معانا تاني مشاركين معانا هما اللي يكتبوا لك في les commentaires، وزعما وكل واحد وش يكتب وكل واحد وش يعطينا النصيحة وما على باليش انا. هذه هي. المهم البنات شنو غادي نقول لكم، شغل هذو هما الحماتات. كاين تلقى الدوني وتلقى المليح وكل دار وكيفاه، كاين اللي تلقاهم ملاحات وكاين اللي تلقاهم الله غالب. شنو بغيت نقول لكم تاني. المهم البنات كيما قلت لكم قالت لي انا راسك يا اختي احكي لنا. هي قلت لها ما كان حتى مشكل اختي. على الاخت الزوج كيفاش تظلم مرت خوها. قلت لها مشكل بصح خطرات اختي ما يكونش المشكل في الزوجة، خطرات تكون صح في الحمات هي المشكل، وهي اللي تبغي تكبر الامور وتعطي لها كيما نقولوا حنا تعطي لها منحى اخر. فاهمين البنات. المهم لا علينا، في الدنيا هذه كامل كاين المليح وكاين الدوني، وكاين عائلات ما شاء الله كيما كاين كناين تاني ما شاء الله. خطرات تلقاي الزوجة كيما نقولوا حنا، خطرات تلقاي الزوجة كي تدخل اول مرة لهذيك الدار تدخل بوجه اخر، وصح كاينين بزاف كيما نقولوا حنا تدخل بوجه اخر، تبيها ديما تضحك تقصر من الصباح وهي تجبد تخدم تنقي تغسل، هذه قصره هذه شوفوا اللي كاينه ديرها كيما نقولوا حنا. واش نقول لك عليها كي شغل مصلحة اجتماعي، تصلح هذا مع هذا. لا شافت حماتها كيما نقولوا حنا اخت الزوج شافتها فيني مسناشعه مع راجلها وتصلح بيناتهم، شغل تلعبها هي الملاك. بصح في الواقع هي ذيك ماهيش شخصيتها، ماهيش اصلا شخصيتها. تلقايها كيما نقولوا حنا هذا قرايه تاع قران، هذا مصحف، هذا يوسكتو برك. الكنه كي تدخل اول مرة. السكتو برك تلقاوها تقول هذه عندي ما ندي منها، هذا وين جبت كنا للدار. تصيبوها محترمه، اللبسه كي دايرة لازم تلبس قدام الحمات البيجامات، لازم تلبس البدعية طويلة تفوتها ميطره. والله العظيم كاين بزاف كيما هادو الكناين، بصح في الواقع ماهيش شخصيتها هكاك. فرايح كيما نقولوا حنايا قادر في اي مشكل تنقلب عليكم عادي وتوري وجهها الحقيقي. فاهمين البنات؟ توري وجهها الحقيقي اللي ما يعرفوهش نهائيا. علاه؟ خاطر علاه دخلت بنيه ماشي صافية، خاطر دخلت بشخصية ماشي شخصية تاعها. فهمتوني؟ parce que كي كانت في دارهم كانت ترد الهضرة، تدافع على روحها، ما تنقيش كيما تبغي تنوض، كيما تبغي ترقد، ما تخليش الفرصة لواحد باش يتدخل فيها. سما عايشه عيشه هذيك هي عيشتها الطبيعية. راكم فاهمين البنات؟ ايا بصح الشواله شنو نقول لكم هنا، الوحدة لازم تعيش في بيت زوجها طبيعية، ما تتصنعش وما تزيدش عليها. تاني حاجة كيفاش الزوجة كيما نقولوا حنايا دروك الراجل عايش مع اختو قريب 20 سنة ولا 30 سنة، ومن بعد تجي الزوجة من التالي تقول له اختك هاك اختك هاك اختك هاك. علاه هو ما يعرفهاش؟ علاه انت تعرفيها خير منها، خير منه؟ كيما نقولوا حنا ما تعرفيش خير منه. كاين حماتات والله العظيم كانهم ما عندهمش كنه، ما يدخلوا روحهم زعما في، ما يدخلوا روحهم في والو. راكم فاهمين البنات؟ لا طيبت لا حرقت لا خدمت لا قعدت عادي. نعطيكم مثل كيما انايا حماتاتي ما شاء الله، الله يبارك، وعلى بالي بلي راهم يتفرجوا فيا وعلى بالي بلي راهم يسمعوا فيا، jamais سمعت منهم، jamais قالوا لي كلمة، jamais ما يدخلوا روحهم فيا لبستي. بصح شايله انا اصلا كي دخلت عندهم عادي طبيعية، نلبس كيما نبغي، ماشي في الاولى ندخلها لا انا نحشم، انا ما نطيقش كيما هاك، انا نحشم من ذيك، انا ما نطيقش نلبس البيجاما قدام حماية لازم بدحيه، انا متربيه على ذيك العيشة. ومن بعد كي صاي تروح لي ذيك العقلية ونوالفهم ومنا صاي نحن هذيك العيشة اللي كنت عايشتها في دارنا، شغل ننقلب تمتم خلاص. هما اصلا يولوا يكرهوك، هما في رواحهم يولوا يكرهوك. بصح شايله انا كي ندخل على طبيعتي. انا وحده من الناس كي دخلت عليهم دخلت على طبيعتي عادي، نلبس كيما نبغي. قلت لهم من نهار الاول انا نبغي هذيك اللبسه، انا نبغي بيجاما، انا نبغي منا، ما لعبتها لا هاك لا هاك، هذه هي. المهم وكاين تاني كيما نقولوا حنا فاني خواتات الراجل كيما نقولوا الحماتات، كاين فاني اللي تلقايهم شينات اللي يطلقوا فاني على خت على الكنه كيما نقولوا حنا، يطلقوا عليها الشقا، يطلقوا عليها التعب، راكم فاهمين غير عليها كيما نقولوا حنايا. هذه هي. وثاني كيما نقولوا حنا يحطوا كامل كيما نقولوا حنا هي اللي يديروها شينه، راكم فاهمين، يديروها شينه، يديروها مكان حاله، يديروها. المهم نعطيكم نصيحة كيما نقولوا حنا للزوجة، نمشي للزوجة نعطي نصيحة للحمات على جال الزوجة. نقول لكم بلي هذه الزوجة ماهيش بونيشه، جات من دار باباها معزة مكرمة وتجي عندكم نتوما تدلوها، هذه مكاش منها. اذا تعاونتو ما فيها باس، بصح دركا عليها الخدمة وانتوما قاعدين ما على باليش انا، ما يقبلها لا ربي لا العبد، فهمتوني؟ وكاين كناين يكونوا بزاف كيما نقولوا حنا في الدار، كاين كناين يكونوا بزاف في الدار كيما نقولوا حنايا، يكونوا 4 5، يكونوا كاع عايشين مع بعض كيما نقولوا حنايا حوانا ايا شايله. وكاينه وحده فيهم تجي مكروهة كيما نقولوا حنايا، الحمات يكونوا كارهينها، راكم فاهمين؟ شي يديروا هما شغل يفرزوها، يصيبوا ما يولوا يجبدوا في ديك السلفه، يضحكوا معاها، يلعبوا معاها، ما على باليش انا، وهي شغل يكرزوا فيها. تما دائما تقعد مسكينه تخمم، تقعد كراهيتها، شغل يكرهوا لها حياتها، راكم فاهمين؟ يكرهوا لها حياتها. بصح ننصحك نصيحة يا اخت الزوج، ننصحك نصيحة والله غير حرام، وكيما ديري ندير لك، وتعيشي نفس المعاملة مع خواتات راجلك اذا تزوجتي، فهمتيني؟ هذه هي. وكاين تاني اللي يدخلوا روحهم في اللبسه، زعما يدخلوا روحهم في لبسه الكنه، يقولها لبسي هاك ما تلبسيش هاك، تروحي عند la famille فلانه ما تروحيش عند la famille، تقول هما اللي متزوجين بها ماشي الراجل اللي متزوجين بها، فهمتوني؟ ماشي هذه. هذه الهدرة عطوها حرية كيما نقولوا للمرأة، هي تاني إنسانة، هي تاني إنسانة وعندها كلمة وقيمة في الدار. وكيما يقولوا ناس زمان مرت الخو دايمة والبنت الهايمة، كيما نقولو حنايا بنتك هي اللي هايمة وبصح مرت الخو هي الدايمة، يجي نهار وين تروح. المهم خلي بلاصتك مليحة وخليك ديما محضر خير وسكتي. ايا وكاين تاني زوجات هما اللي غالطين، فهمتوني البنات، كاين زوجات تاني الغالطين. انا نهضر على هاك ونهضر هاك، مانيش جاية مع كيما نقولوا الكنه، ومانيش جاية ثاني غير مع الحمات. يعني اني نهضر على الحمات اللي تكون شينه، وراني نهضر ثاني على الكنه اللي تكون ثاني مكان حاله، يعني نهضر هاك ونهضر هاك. كيما نقولوا حنا كاين زوجات هما اللي عاطين قيمة من البداية لرواحهم وما يدخلوش في امور خاطيتهم، وحاطين نقطة فوق الحرف، فهمتوني، حاطين نقطة فوق الحرف كيما نقولوا حدود حمراء وما يتجاوزوهاش خواتات الراجل. كيما انا مثلا فاني ما ندخل روحي حتى كيما يقول لك ان شاء الله بربي غدوه خاوتي يتزوجوا، على بالي بلي ما واش يقعدوا هكا. انا من دروك على بالي روحي بلي كيما انا نبغي نعيش حياتي، ونبغي نعيش في حياتي في داري، ونبغي كيما المهم كيما يقولوا كيما نبغي انا نفسي نبغي لمرت خويا. هذه هي. زيد شنو نقول لكم ثاني البنات، المهم نتوما راكم معنا خواتاتي في هذا الفيديو، وكما راكم تشوفوا راني ندير في الروتين تاعي وراني نحكي لكم، وانتم فاني لا تعرفوا خير مني، فاني عطوها كيما نقولوا حنا نصيحة، كتبوا لها في les commentaires فاني شا كاين شا مكاش. وهذه هي كيما نقولوا. وكيما يقول لك ثاني انا كيما يقول لك والاحترام في العلاقات هو الصح، ما طيحي بروحك حتى يذلوك في، حتى كيما نقولوا ما طيحي بروحك حتى يذلوك وحتى يدخلوك في حيط. اعطي قيمة وقدر روحك يقيموك، عمرك ولا تذلي روحك قدام اهل الزوج، عمرك ولا تذلي روحك قدام اهل الزوج يا اختي. لكي تسمعي فيا. كاين تاني خطرات وين تسمعي خواتات الراجل يهضروا مثلا كيما نقولوا حنا تلقاهم يهضروا عليك وانتي تسمعي ومتغامزين عليك. المهم انتي شديري، انتي ديري فيهم خير وردي وخليها لهم كيما يقول لك واحد يحفر لك حفره غادي هما يطيحوا فيها. بصح الانسان الذكي لازم ديما يغض النظر على هذه الامور كيما نقولوا حنا الصغيرة ديك التافهة، دائما ما كيما نقولوا حنا يتفادى هذاك الجو تاعهم، فهمتيني يا حبيبتي، دائما تفادايهم وخلاص. هذه هي باش ما تكونش المشاكل، وثاني باش ما تكثرش المشاكل وخلاص، وتولي الحياة صعبة ودائما تولي مديقوتيه، تولي كاره هذيك الدار تاع الزوج. هذه هي شبا ديري، لازم كيما نقولوا حنا المسامحة وخلاص. هذه هي حنوتي. واش نقول لك يا حبيبتي، قال لك ما ينفع فيها والو. هذه هي الكنه كي تكون مكروهة في ذيك الدار تقعد شينه شينه، ولو كان ما عادش يصرا تقعد هي شينه شينه، الله غالب. هذه هي حبيباتي. المهم البنات انا كما يقول لك اني هدرت لها وتاني حكيت معاها تاني في الفيسبوك، فاني فاجيت عليها شوية، وانتم تاني البنات في les commentaires فاني هضروا لها، قولوا لها فاني قولوا لها كلمة طيبة ونسوها، هي شغل راهي مديقوتيه كارهه حياتها خلاص. كما قلت لك حياتي صاي، قلت لك فشلت ما طقتش، قلت لك عييت نثابر معاهم، عييت ساكته، عييت، قالت لي خلاص ما طقتش. قالت لك هما جايبينها من مورايا كوني سيبو، قالت لك يطلقوني اليوم قبل غدوه. قلت لها قولي حسبي الله ونعم الوكيل فيهم وخلاص. هذه هي الانسان الطبيعي، هو كيما يقول لك فاني واحد كيكون عايش عيشه طبيعية، وفاني من نهار الاول ما يدخلش روحو فيهم، راكم فاهميني. وفاني والحماتات فاني هكاك كيما يقول لك واحد يدير النية وخلاص. هذه هي، الواحد يصفي نيته، لا بغا تكون الكنه ولا الحمات، يصفي نيته معاهم وخلاص. هذه هي، والاحترام هو الصح والتفاهم بالتي هي احسن. المهم البنات كيما شفتوني هذا هو الروتين تاع اليوم. بغيت نحكي لكم على هذه البنت، وكيما شفتوا خدمت لهم الدواره فاني فطروا بها. غسلت ماعيني. ايا ومن بعد فاني نضت درت الفطيره فاني باش نخدم البرزقان. ايا انا شديت روحي هي هذا الطبسي وكامل ديك الكوطه اللي خدمتها ايا سيبتها لهم، سيبتها في الحق لاختي. وفاني خويا قال لي غادي ناكل معاها، قلت له دير الله يسهل. وهنا فاني نطيب شوية قهوة مخلطه، قالت لي ماني في شحال ما شربتهاش ملي جات عندي وانا ندير لها فيها، بالحق درتها لها شحال من خطره. ايا فاني طيبتها فاني وجدتها شربوا فاني مع العشية. ايا وقلت لي غادي نروح، قلت لها صح قبل ما تروحي جيبي نوري للشيرات شاشيتي من la foire. هذا هو ليزار اللي شريته من la foire، ما على باليش كيقولوا مسطوره ومنا، المهم اللي يجوا منه من في التاقه تاع الصالون، ودير ليزار من الداخل كيما شفتوني البنات البارح مصوراته في البيج في la foire. هي شريتها هي في الكورونا ça y est، parce que على التفريشه تاعها كورونا. هي شريتها في الكورونا وعندها هي ليزار رقيق من تحت بيض وفيه فاني قطيفة كورونا، سما يتناسب معاه غاية. هيا راني حليته هنا كامل، ولا غالب ما صدتش شكون اللي يشده لي كيما هكا بالوقاف باش يبان غاية. بصح الا بغيتو تشوفوا الموديل كي داير دخلوا في الفيديو تاع البارح، ايا تلقاو داك الباجه معلقه وراني مصوراتو déjà، راهو في الصورة مصغرة راني مصوراتو كامل. ايا صور سما فركتها هكا ووريتها لكم. شوفوا البنات شباب بزاف، surtout في الضو يبان روعه البنات. ايا هذا البنات شريته 300 mille، وفي الحق خلاه لي 280، هذا وحده 280 خلاه لي. ايا وشريت تاني فاني دوك الغلافات اللي يغلفوا الكراسة تاع الطابله كيما نقولوا حنا تاع الكوزينة وكاع، هي parce que عندها طابله تاع الكوزينة فيها ربع كراسة. قالت لي شيلي من هادو فاني في البيج ولا ال marron. ايا انا عجبني هذا ال couleur جاي رايح البيج فاني عجبني شباب. هادو البنات الوحدة دير 50 mille. وكاين تاع الحاشية، قال لي كيما نقولوا حنا الحاشية تجي ترشيفه هكا في الكرسي من تحت، ونظن فيها حزام ولا ما على باليش. هيا قال لي ربعه ب 300 mille، قال لي ربعه ب 300 mille، بصح هادو ربعه ب 200 mille. هادو هما المشتريات تاع عمار اليوم اللي شريتهم. وهذاك هو الروتين تاعي اليوم اللي درتها معكم وشاركتها معكم، وان شاء الله يعجبكم هذا الروتين تاع اليوم. والبنات فاني خلو نصيحة لاختنا مسكينه اللي راهي مديقوتيه وراهي مدمرة محمتاتها، نقول لك ربي يعينك يا حبيبتي وما تعمريش راسك. ونقول لكم البنات في فيديو جاي ان شاء الله، ونقول لكم هنايا مع السلامة وربي يهدي الجميع.